بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة عندنا حاجات كتير جدا، اخبار، وهنقعد نتكلم كتير، وعندنا ضحك بقى ايه، هنقعد نضحك لحد ما هنقع على الارض من كتر الضحك ونقعد نرفص من الضحك. فتابعني، هقول لك العناوين الاول قبل ما نبدأ. عندنا اول حاجة عرض احتراف لحمدي فتحي. تاني حاجة اكرم توفيق. تالت حاجة فرع النادي الأهلي في التجمع الخامس. رابع حاجة محمد الشاذلي متحدث باسم وزارة الرياضة. خامس حاجة عضو اتحاد الكورة إيهاب الكومي. وآخر حاجة بقى والضحك ويعني والكهكهة اللي هنتكهكهها، كريم أبو الحسن قناة الضحك، قناة الزمالك سابقا. قبل ما نبدأ بقى بأول نقطة، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، لايك وشير وكومنت. يلا نبدأ. أول حاجة عرض احتراف لحمدي فتحي. أخبار طلعت من قناة اسمها صحيفة اسمها الكاس في قطر، قالت إن في نادي قطري وما حددوش اسم النادي عايز يقدم عرض للنادي الأهلي لشراء حمدي فتحي. النادي الأهلي طلع ونفى الكلام ده خالص، وقال لو في عرض احتراف لأي لاعب من النادي الأهلي مش هيخبيها وهيعلن عنه وهيقول للعيب. المهم ان الكلام ده غير صحيح بالمره، والنادي الاهلي نفاه. وما اعتقدش ان الاهلي هيفرط في حمدي فتحي، لان مارسيل كولر يعني حمدي فتحي من الركائز بتاعته وبيبني عليه كتير قوي في خططه في الماتشات، وبيخلص لنا ماتشات كتير. وما اعتقدش ان هو وحمدي فتحي الجرينتا بتاعته عاليه جدا، ما اعتقدش اللي هو يستغنى عنه اللي هو يروح اي نادي قطري. ما اعتقدش حتى النادي الاهلي، حتى لو مارسيل كولر يعني ابدى مرونه، ما اعتقدش ان النادي الاهلي نفسه هيوافق، لان احنا النوعيه دي من اللعيبه محتاجينها جدا، اللي عندها الجرينتا دي. تاني نقطه اكرم توفيق. الحمد لله النهارده بدأ اكرم توفيق الجري في الملعب، وان شاء الله كده دخل هو كده المرحله الاخيره خلاص من التأهيل، وبإذن الله بإذن الله على أول الموسم، مع أول بداية الموسم اللي هي فترة الإعداد، أكرم توفيق بإذن الله هيكون معانا وهيقدم قوة كبيرة جدا لفريقنا. وإن شاء الله بإذن الله يبقى أحسن من الأول ويرجع بسرعة، يعني ياخد لياقة المباريات وقوته بإذن الله. يعني إن شاء الله بإذن الله أكرم توفيق يبقى إضافة جامدة جدا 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 لفريقنا بإذن الله بداية من الموسم الجاي. تالت حاجة الكابتن محمود الخطيب طلع أعلن إن بإذن الله فرع التجمع الخامس اللي هو هيكون الفرع الرابع بعد الجزيرة ومدينة نصر والشيخ زايد، إن شاء الله فرع التجمع يوم 1/6 بإذن الله هيفتتحوه. ويا رب كتر كده من فروع النادي الأهلي إن شاء الله. اللي بعده، النقطة اللي بعدها، محمد الشاذلي المتحدث باسم وزارة الرياضة طلع تصريح وقال ان مرتضى منصور ملوش صفة في مجلس إدارة نادي الزمالك، ولا يمكن اللي هو يطلع او ياخد قرارات باسم نادي الزمالك، وان هو لازم نادي الزمالك، يعني هو اتكلم ان المدة ممكن تبقى على اخر شهر مايو، شهر 5 يعني، اللي هو لازم الزمالك يعلن عن قائم بأعمال رئيس مجلس الإدارة. وقال إن مرتضى منصور مش من حقه يحضر اجتماعات مجلس الإدارة، وإن تواجده في النادي أو كلامه ممكن يتحط تحت مسمى اللي هو مثلا محامي، مستشار، لكن ما تربطوش بأي صفة بنادي الزمالك نهائي، وده كلام نهائي. وإن مجلس الإدارة مجبر اللي هو يعين قائم بأعمال الرئيس لأول جمعية عمومية. دي بس إيه حبيت أقولها. وعندنا النقطة اللي بعدها، إيهاب الكومي عضو اتحاد الكورة طلع قال كلام يعني يتحور بكذا حوار. بمعنى اتكلم على مباراة السوبر، قال ان كاس السوبر، لان طبعا احنا عارفين وكلنا عارفين ان في اقتراح ان كاس السوبر هيبقى مكون من 4 في الموسم الجاي، اللي هو بطل الدوري وتاني الدوري وبطل الكاس وبطل كاس مصر
وبطل كاس الرابطه. راح طلع بقى ايهاب الكومي بقى يقول ايه؟ يقول لك لا، الكاس السوبر بين بطل الدوري وبطل الكاس ثابت زي ما هو، ما اتغيرش ومش هيتغير، وهو برضه اللي هيتلعب السنه الجايه. وده اللي الزمالك ممنوع منه ومتعاقب عليه، اللي هو مش هيلعبه في حاله ان الزمالك يعني هيبقى من ضمن، يعني من ضمن بطل الدوري او بطل الكاس. لكن البطوله اللي قالوا عليها اللي هي من 4 فرق دي هتبقى بطوله مستحدثه. يعني طبعا انتوا فاهمين ده معناه ايه. بس فبيقول ان الزمالك العقوبة بتاعته ما تمشيش على الكاس دي، وان ده كده حاجة بتعلي من قيمة الدوري بتاعنا، ومن قيمة الجوائز و بس يعني يقول لك بطولة مستحدثة، يعني عايز يعمل بطولة تانية. يعني احنا مكفيين دوري، كاس، كاس رابطة، كاس مصر. ايه يا عم؟ ايه يا عم؟ بطولة افريقيا، انت هتلعب ده كله امتى؟ وفي طبعا كاس افريقيا السنة الجاية 2024. انا مش عارف هو هيلحق يلعب الكلام ده كله امتى، ولا احنا يعني احنا ناقصين، احنا ناقصين اصابات وناقصين زحمة ومواعيد. وده احنا في مباريات لحد دلوقتي مش لاقيين لها ميعاد، وانت عايز تخلص الدوري في وقت معين. انا مش فاهم الصراحه الناس دي بتفكر ازاي، وانا عارف ان البطوله دي واتقال كده ان دي ملهاش دعوه بدي عشان الزمالك يشترك. هم عايزين يصالحوا الزمالك باي طريقه. اخر حاجه قناه الضحك، قناه الزمالك. كريم ابو الحسن طالع الصراحه كان بيقول مزيكا مزيكا. يقول لك النادي المنافس، هم ما بيجيبوش اسم الاهلي، بيقولوا النادي المنافس. النادي المنافس بيوفر لفرقه كلها لبن العصفور، واحنا ما عندناش موارد، احنا ما عندناش فلوس، احنا محجوز على الحساب بتاعنا. هو الحساب بتاعهم ده يعني هو ده يعني المبلغ اللي جوه الحساب ده، هي دي الفلوس الوحيدة اللي موجودة في نادي الزمالك؟ الناس دي ما بتحترمش عقول حد خالص. يقول لك بقى احنا عندنا في نادي تاني كله عمال يساعده ولا رفقا بالزمالك. طب فين الاحتواء للنادي؟ النادي التاني عمالين تجيبوا له عقود رعاية ضخمة، النادي التاني مليان مليارات، مليان ملايين ومليارات. واحنا محدش ما مش عارف ايه، والرعاة عمالين يروحوا له هو، واحنا الرعاة بتوعنا راعي واحد بالعافية، والشركة المتحدة تجيب للرعاة للاهلي وما تجيب لناش. ده الناس دي مغيبة والله، الناس دي مغيبة، وطريقة كلامه تموت من الضحك. فعلا والله قناة ضحك، القناة دي معمولة عشان تسلينا والله. ده ايه اللي هو بيقوله ده؟ انا مش فاهم. حد يعني يتخيل ان واحد يطلع يقول لك شركة بتحابي نادي وبتجيب له عقود رعاية اكتر؟ يا حبيبي دي جماهيرية، ده تسويق، حاجات كتير قوي انت ما تعرفش عنها حاجة. انت اخرك تبص تشوف الاهلي، ايه ده الاهلي خسر بطولة، مش انا عايز اكسب بطولة، لا. انت مش اهم حاجة عندك اللي انت تكسب بطولة. زي ما مرتضى منصور ما اول ما طلع من السجن قعدوا يقولوا له الاهلي ومش الاهلي، قال لهم الاهلي ايه، هو ولا خد افريقيا ولا خد الدوري، لسه ما كسبش حاجة. انت مالك بالاهلي؟ خليك في نفسك. انت هتفضل طول عمرك كومبارس، انت هتفضل طول عمرك كومبارس، وهتفضل باصص على الاهلي، وطول ما انت باصص على الاهلي هيفضل كده ايه، ني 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 ني. بالظبط هي دي بتاع الكهرباء، ما هي كهرباء ني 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 دي اللي بتجننكم. بس وفي نهاية الحلقة اتمنى ان تكون عجبتكم، واتمنى منك يعني تبقى تكتب لي كومنت لو عندك ملاحظة على اي حاجة، واشترك في القناة وفعل زر الجرس، ولايك وشير، والسلام عليكم.